السلام عليكم، شلونكم خواتي؟ عساكم بخير، صحة وسلامة، الله يحفظكم. اليوم هذه الحنطة مالت الموصل، حنطة سمرة، هاي خاصة لأهل السكر تفيد. يعني هاي الحنطة سمرة، هي الحنطة السمرة الأصلية الحقيقية، يعني مو حنطة عادية، بس الطحن مال بغداد. وراح أجربها وياكم، والله لو شمون الريحة شقد طيبة، تدرون شقد؟ يعني حنطة حقيقية، الحنطة مال موصل. ذاك يوم الحنطة مال كركوك شوفتكم إياها تصير صفرة، هاي سمرة بس روعة روعة بالريحة مالتها. وأشوفكم يعني النتيجة مالتها. هاي شوف خواتي فوق السياج اليوم نخبز بيننا وبين الجوارين، الله يحفظكم. شوف خواتي الخبز مالت العجين، يعني حلاوة حلاوة ما شاء الله، صح سمرة وصحية أصلا، هي مو طحين أبيض. شوف النتيجة مالتها روعة. شوف خواتي ما شاء الله ما شاء الله، الله يجعل بها البركة. يعني طحين أسمر، مو أسمر يعني حنطة سمرة يسموها، روعة مالت الموصل. سهمكم العافية على الجمال مالتها. شوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا شلون سمرة بس صحية. هاي تدري ايش أحسن من طحين الأبيض كان لاستيك. شوف خواتي، شوف خواتي ما شاء الله ما شاء الله، أسمر بس يجينا ريحة العطة طيبة طيبة حيل. خواتي فوق السياج احنا اليوم تصويرنا. شوفوا خواتي ما شاء الله، يعني لو تشمون الريحة الحنطة الحقيقية، سهمكم العافية، روعة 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 ما شاء الله. هاي حنطة قبل ريحتها طيبة. شوف خواتي، شوف خواتي سهمكم العافية، روعة روعة روعة. حنطة الموصل، طحن بغداد، السعر 30,000. وهذا شهر شعبان إن شاء الله خير وبركة علينا وعلى أمة محمد. عليكم بالدعاء، عليكم بالصيام، الله يرزقنا ويرزقكم ويرزق أمة محمد، آمين يا رب العالمين. سهمكم العافية.